بصوا، حق ربنا طبعا اللي فات ده مهم جدا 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 جدا، ولكن اللي جاي تاريخي في الأهمية يا جماعة. اللي جاي في المدرسة والله تاريخي في الأهمية. ليه؟ هو ده اللي غالب الناس دخلت المدرسة الشرعية عشانه أصلا. طيب اللي جاي في المدرسة إيه؟ بص، أنا يعني هقول عناوين كده، يعني أنا كتبت حتى قدامي عناوين عشان خاطر نعرف بس احنا هندرس ايه في الفترة اللي جاية. واحد، هندرس الطهارة بأقسامها الأربعة، مش بس إن أنت تتوضأ تتنظف، لا لا لا، فكرة طهارة القلب، حتى طهارة من الذنوب، الطهارة من الآثام. هندرس الطهارة إيه كمان؟ إزالة الفضلات، ودي نوعين وهنتكلم فيها. ايه كمان؟ ندخل بقى نصلي، مش تطهرنا يبقى ندخل نصلي. كل معاني واسرار الصلاه اللي موجوده في الكتاب غايه في الاهميه. انت عارف انت ليه بتسرح في الصلاه؟ والله العظيم بتكلم جد، عشان انت مش عارف ايه هي الصلاه. لو عرفت ايه معاني الصلاه، يعني ايه سجود، يعني ايه ركوع، يعني انا واقف كده ليه؟ اللي انا بقوله ايه؟ في جانب في الصلاه بيقول لك انت عايز تركز في الصلاه، طب في نوعين بقى، ظاهر وباطن. انا بقول لحضراتكم واحنا بنسمع المحاضرات هنقول والله ده انا بسرح عشان كذا وعشان كذا وعشان كذا وعشان كذا. احنا بنسرح عشان احنا مش عارفين المفترض ان احنا نعمل ايه عشان خاطر ما نسرحش. احنا حتى بالمناسبه ما سالناش نفسنا مره هو انا ممكن ما اسرحش ازاي؟ لا، في طريقه ممكن تخليني ما اسرحش، او بمعنى اصح لو راحت اعرف اجيبها، وما اعرف اجيبها احطها في مكان صح جوه الصلاه. فده امر مهم جدا. خلي بالكم الكتاب مش بيتكلم عن تتوضى ازاي وتصلي ازاي وتصوم ازاي وتزكي ازاي. هو مش بيتكلم عن الفقه، هو بيتكلم عن المعاني الإيمانية، ومش الكلام الحلو اللطيف اللي ممكن يتقال وتتأثر فيه الله ده كلام حلو. لا، برضو هو بيتكلم عن المعاني الإيمانية القابلة للتطبيق، اللي هي المعاني التربوية للعبادات، اللي هي المعاني اللي انت لازم تتربى عليها، يعني تعملها وتتعود عليها، عشان هو ده اللي ربنا سبحانه وتعالى أمرك ان انت تعمله. لو عملتها لازم تحقق بين حاجتين، الظاهر والباطن، عشان تعرف تعملها صح تحقق الاثنين، ظاهر وباطن. بالمناسبة انا لما بقول مثلا يا محمود، بنادي على واحد اسمه محمود، انا عملت واقعيا حاجتين. قلت يا، اللي هي يا الف، محمود ميم حاء ميم تاني مود، يبقى واو دال. قلت الاصوات دي يا محمود بالترتيب ده، حلو. وكنت اعني بداخلي اني اريد ان انادي واستدعي واحد بعينه اسمه محمود، فبقول له يا محمود، فمحمود جه. طيب كلمة الله أكبر، صوت الله أكبر، ماشي حلو، ده الصوت. السؤال بقى، هل أنت حققت المعنى؟ لا. طيب يعني أنا لما بقول الله، أنتوا واخدين بالكم يا جماعة إن أنا بقول الله أكبر، بقول الفاتحة الله أكبر وأركع، سمع الله لمن حمده، وأقوم قايل ربنا ولك الحمد، الله أكبر واسجد، الله أكبر في معاني معينة، يعني الموضوع مش كده. وبناء عليه في حاجة اسمها معاني وفي حاجة اسمها ألفاظ. فالمفترض ان احنا هنتكلم عن ايه؟ عن الطهارة بمعانيها بأقسامها ومراتبها الأربعة، إزالة الفضلات بنوعينها، معاني الصلاة وأسرارها كلها بالكامل ان شاء الله، وازاي تركز في الصلاه ظاهرا وباطنا للاسباب اللي تعينك على كده كلها، اقصد الموجوده في الكتاب، يعني اداب المتعلقه بالصلاه الجمعه وصلاه النوافل، فتكتمل منظومه الصلاه، يبقى بتعرف تصلي فقهيا وبتعرف تصلي بجد بقى، واقعيا تعظيميا، تمام، اقباليا على الله عز وجل، تعرف تجيبها دي. بعد الصلاه ندخل على ايه؟ على الزكاه. الزكاه وفضلها ومعناها والمقصود منها. يعني ايه الزكاه دي؟ مش فلوس وبتدفع كده بس، لا، ليها معنى. طيب وفضلها واجرها، طب وايه كمان؟ والاداب الظاهره والباطنه للي بيدي الفلوس، اللي بيطلع الزكاه، والاداب، ودول 6، والاداب الظاهره والباطنه في اللي بياخد الفلوس اللي هو مستحق للزكاه. وادي الزكاه اصلا لمين؟ طيب ده في الزكاه. طب انا معيش زكاه، صدقه، كل الكلام ده في الصدقه برضه. يعني بعد ما نخلص الزكاه نخش على الصدقه. طب بتؤثر في القلب ازاي وبتتعامل معاها ازاي، ومفترض ان هي تعمل ايه في القلب وتعمل ايه في سلوكك كانسان، ده في الصدقه. طب بعد الصدقه الصيام، اسرار الصيام، فضل الصيام، تاثير الصيام، ليه الصيام اصلا وبيعمل فينا ايه وبيأثر في قلوبنا ليه، تخلص الصيام. الحج واسرار الحج ومعاني الحج، وطبعا الحج والعمره
وليه اقف هنا، وليه اعمل كده، وليه ارمي هنا، وليه كذا وليه كذا، وده يؤثر فيا ايه. طيب خلصت الحج، تلاوة القرآن وآداب تلاوة القرآن وتأثير تلاوة القرآن وازاي تسمع وازاي تتلو القرآن، تمام. طيب بعد كده الأذكار وآداب الذكر والمعاني اللي موجودة في الأذكار وتأثير الذكر على الإنسان وفضل الذكر وأسرار الذكر. يبقى احنا كده درسنا ايه؟ درست العبادات. عشان كده لما الواحد يبني عباداته دي صح، يبنيها صح، لما يبني عليها البنيان يفضل موجود، لأن كل عبادة بتقوي شيء فيك. يعني الطهارة بتدعو لأمور معينة، الصلاة بتدعو لأمور معينة وبتدفعك وبتصلح فيك حاجات معينة، الصيام ده مهم جدا، بيعمل حاجة معينة. عارفين الصيام من أهم الحاجات اللي بيبنيها في الإنسان إيه؟ الامتناع عن المحبوب، والصدقة أو الزكاة بذل المحبوب. يبقى اللي بيصوم وبيزكي أو بيتصدق بيتعلم حاجتين، غير ان هو بياخد ثواب، لا، في بقى تأثير نفسي تربوي، اللي هو بيبقى عنده القدرة ان هو يمتنع لله ويبذل لله وهو مش واخد باله. هو بيعمل عبادات وبيصلح نفسه وهو مش واخد باله. طيب بعد الذكر تبدأ في ايه؟ عبادة مهمة جدا جدا جدا، قيام الليل. طب بعد قيام الليل وميسرات بقى قيام الليل، احنا ما بنقومش ليه؟ ليه؟ ما هو في ميسرات قيام الليل، حاجات مهمة جدا لازم تعملها، وحاجات جدا مهمة جدا لازم ما تعملهاش عشان خاطر تعرف تقوم الليل. طيب وايه كمان؟ اوراد الصباح والمساء. ايه العبادات اللي تعملها الصبح وايه العبادات اللي تعملها بالليل؟ طب وبعد كده اختلاف احوال الناس وازاي يوظفوا عباداتهم. طب حضرتك متفرغ تعرف تعمل كل حاجه، انا مش متفرغ انا بشتغل. انت ست بيت، دي عندها عيال، ده والي، ده محافظ، ده مشغول، ده بيشتغل شغلانتين، ده بيشتغل 3 شغلانات، ده بيشتغل شغلانه، ده طالب، ده مريض، ده شغال في السوق، ده بيعمل الشغلانه بتاعته كتابيه، ده شغلانته فيها حركه، ده طب ده يعمل ايه وده يعمل ايه وده يعمل ده ويعمل. مش ممكن كتاب تاريخي. انا ليه طالع اقول لكم كده؟ عشان اقول لكم تجهزوا للمنهج التربوي، عملي بشكل مبالغ فيه. طيب خلصنا القصه دي. طيب عايز اقوم بقى ليل، هعمل ايه؟ بص، في انظمه معينه للقيام الليل، 7 8 انظمه، اختار لنفسك المناسب. وفي الاخر فضائل الايام. ده اللي احنا هناخده، ده اللي جاي مهم جدا ان احنا نبقى مركزين فيه وفاهمينه. المدرسه التربويه اللي احنا بندرس فيها هذا المنهج مدرسه فعلا الغرض منها هو دراسه منهج علمي مجرب يوافق السنة، يفهم ويعلم الإنسان إن هو يستطيع أن يقيم العلاقة اللي بينه وبين ربنا سبحانه وتعالى على الشكل القويم اللي يستطيع به إن هو يسير ويستقيم ويثبت على الصراط المستقيم. مش ممكن كمية أسئلة بيتجاوب عليها جوه المنهج. ليه؟ السبب بسيط جدا، انه مش اختراع، ده وحي وكتاب وسنه وعلماء حطوا لنا المنهج، واحنا بس ما فضلناش الا نتعلم. عشان كده اول كلمه في القران نزلت ايه؟ اقرا باسم ربك الذي خلق. اقرا، اقرا وتعلم وافهم. خلق الانسان من علق. اقرا تاني، وربك الاكرم كريم. ما هو دي نعمه. الذي ايه؟ علم بالقلم. اتعلم بقى، اتعلم. علم الانسان ما لم يعلم. لما تتعلم تشوف. هي دي المدرسه بندرس فيها اللي يخليني بيني وبين ربنا سبحانه وتعالى علاقة، وعلاقة صحيحة مستقيمة على الصراط المستقيم، ثابتة على الصراط المستقيم بفضل الله عز وجل. ده اللي احنا هندرسه في المنهج بتاعنا في المدرسة التربوية. قبل ما اختم برضو عايز اقول حاجة اخيرة، ان يعني في الفترة اللي جاية هيكون في انشطة بينا في المدرسة ان شاء الله. استعدوا، ميعادنا ان شاء الله يبدأ من يوم الثلاث القادم من المغرب للعشاء. تنسوناش من صالح دعائكم، كرارسكم وهمتكم والتوبة، وبعد رمضان عايزين نرجع تاني أفضل من قبل رمضان. أرجو إن احنا نراجع اللي فات ونركز في اللي جاي، ويوفقنا يا رب، يا رب يوفقنا لبداية حياة سعيدة كده بعد رمضان. ويا رب يتقبل منا رمضان السابق، ويا رب يبلغنا رمضان القادم، ويا رب يرزقنا المتابعة بين الحج والعمرة، ويا رب يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله.